وانا شوقعني غير هذا الحكي الحلو. يلا يلا نروح، طلع من الحمام. هسه انت شنو ببالك؟ يعني ايش راح تقول له؟ هو وين؟ بالحمام. ايه احكي وياه بصراحة، اقول له انت شاك بشرف مرتك وهي مثل اختي، فاني ما اريد اخسرك لهنا، واحنا كل واحد بطريقة وكل من يذكر صاحبه طيب. تجين للمكتب وتحجين الحسام. عزا ويلقفني هناك معين، هو أنا قدام عينه ويشك بي النبط بمكاتب. ادري ليش خايفة ما تقولي لي؟ وتدرين بي اني موجودة يمك. اهدي اهدي، انت بيش ترجفين؟ صدق تعالي، انت شلون تنسين نظارتك بالمكتب؟ من اجى وشافها يبرز دمي وبل كل شي شك بينا، نوب ننطيه حجه. لا يابا ما نسيتها والله، دينا تشلبت بيها قالت عجبتني واريدها. الله، هاي قد حلوة. ها هي إلك بعد ما ترجع. لا لا تخليني اتندم لين قلت لك حلوة. والله بعد ما ترجع. وهاي الغبية ليش نسيتها؟ هاي النظارة عرف. ما أدري، اليوم ما أريدك تضوج معين، لا تقول لا أعوفك وما أدري شنو. أول شي نتشاقى ويا نسولف نضحك، إذا ظل بقفلته مال الزعاطيط عندي إلى مفاجأة، إذا حبها وتغير مزاجه نسولف وياه، وإذا لا عود قول له أعوفك وهاي الحكي. وشنو المفاجاة يابا؟ ضميها علي؟ هم منو حضرتك أستاذ حسام حتى أقول لك قبل معين؟ أخوي على عيني وراسي، بس هذا معين. تمام، رحم الله والديك. هاي المفاجأة لازم أول واحد يعرف بيها بالدنيا معين، وأنت هم حتعرف. اويلي عليك ايش قد تحبي وش قد شايله همه ومهتمه الزعله، هو ولا مقلبك. عمي نيالة بيك، ايش قد تحبي هالغبي هذا؟ لا تغلط عليه حباب، ترى من كل عقلي انقهر. الله يسهل كل شيء، يرجع مثل قبل ان شاء الله. يرجع مثل قبل يتغزل بيك، تذكرين؟ هو ما كان يصيح لك الا غيود. هو ايش وقعني غير هذا الحكي الحلو؟ يلا يلا نروح، طلع من الحمام. ترى الغيرة مال معين شي يخبل، هنيالك رجلك يغار عليك، لك اني لو منك اخبله. حجيب الحسام ساعة. لك لا، جيب سوار كتبي اساميهم عليه حسام ومعين. والله فكرة تخبل، حتى شوية معين يخف على الولد، انزل أنا ومعين اشتريها. لا غلط، بالعكس تضمين عليهم اثنينهم، حتى لو يكتلش لا تقولي له، خلي معين يشوف السوار بيد حسام حتى يتفشل ويسكت بعد.